الا ما كنتيش سامع الجزء الاول بلاصتك ماشي هنا، هبط للديسكريبسيون، راه خليت اللينك ديالو تما. سمعوا ورجع كمل معنا ليستوار. مشينا. في النهار الثاني كانت النعسة أحسن من النهار الأول. ضرباتني الفيقة قبل ما تكمل 8 السوايع، ما كان فيها اللي ينوض. حلمت براسي شبعت نعاس ودابا بارك نتكسل. ما كرهت شي كارو قهوة نحل بيهم عيني. كواني القريب نشاف شومبري خلاني نسمعو قال المدفع بلي جايبين بنادم من بزاف ديال الولايات لهنا، وهاد مساخط الوالدين اللي هما حنا زعما غادي يصدرونا للحبس الصحراوي. شاد الصحراوي ولا النم عاوتاني. في العشيه فاش الجروب ديالنا جات نوبتو في التقراض، حاولت نشد بلاصه قريبه للشاف شومبري. خليت حتى قربوا يحطوا الماكله وزعمت قلت ليه واه خويا راني ماشي مسلم باش نكون من الاخوان المسلمين، راني مسيحي علاش حاطيني هنا، واصلا ما عرفتش حتى علاش جايبيني. قال لي هنا كله كيضرب على راسو. دابا قلب 6 سعود فاش يبان الكارديان غادي نقولها عليه. سمعت السوارت مضروبين في القفل، عرفت الوقيته هاد الماكله جات. مع الوقفه هاد الكارد شومبري شديت ليه في يديه وقلت ليه الله يرحم باك ما تنساش دير المزيان. تحل الباب دخلوا الماكله. ناض الكارد شومبري وقال الكارديان شوف سيدي راه عندنا واحد هنا تيقول باللي ما خلاش يكمل هضرته. قال لي الكارديان تيقول ما تيقول شنو دخلني انا في هذا الفيلم. نصيفط ليك الرايس ديال الشيفت ومنك ليه. دازت نص ساعه جا الرايس، واحد السيد مبوكس جرني الشاف شومبري من كتفي وقال لي عاود لسيدنا بورامي المشكل ديالك، خوكم مخربق لساني كيلصق ليه في السقف فمي بالخلا والهضره كتخرج لي بالتقاطر. شرحت ليه شنو كاين، قال لي ومن بعد الا كنتي مسيحي تقدر تكون دبرتي ليهم في السلاح ولا شي بلان، شنو زعما باش فايتهم. دار عند الكارديان وقال لي سد داك الباب. قبل ما يسد الكارديان الباب دار بورامي للناس وقال لهم شوفوا هادوك ولاد الكلاب، نتوما راه ماشي الاخوان المسلمين، نتوما راه اخوان الشياطين. يلا وريونا داك التمقلع ديالكم، ها هو مسيحي معاكم، يلا نشطو معاه دخلوه للاسلام. فالحين في القتيله والروينه في البلاد هو يخبط داك الباب بالجهد. صحاب ليكم مشى ياك، حتى انا تصيدت بحالكم. عاود حل الباب بالخف وتيضحك فمو وسع من مولات اول واحد في حياتي. كل شي بدا كيشوف فيه، بدا كيسب. شوف الكلاب الا رديتوه مسلم عندك تنساوه ما تدخلوش معاكم في جماعه الاخوان باش يلا تكملوا خدمتكم. وير دخل الباب مريض هاد الخرا هذا. في النهار الثالث نعس واحد النعسه باخر. خونا اللي كان مور ظهري كان مترم، واخا حنسرني ولكن دار معايا مزيان. هو بعدا احسن من دوك المعظمين اللي كتدخل فيك عظامو بحال اللي باري فاش المدفع كيورك علينا. فاش يلا تجبدنا ما بغاش يديني النعاس، بقات لاصقه لي الهضره ديال داك البسيكو د الرايس. كانت عندي قبصه د الامل باللي شي حد غادي يعاقب اللي غالطين فيا وغادي يصيفطوني بحالي. ولكن مور الهضره هاد ديال الكلبه تهرس لي كلشي. زيد عليها الهضره اللي كدور على التوزيع الصحراوي. شداتني الخلعه اخوتي، تبان لي اليامات الماجيه بحال شي طابلو كحل. تلقى دابا البرج ديالي في شي مجله كاتبين فيه باللي غادي ترقى في الخدمه، الشريك د حياتك غيجيب لك ورده في العشيه، والحاله النفسيه فوق السلك. ايوا الله ينعل لي ما يحشم. مور سويعات ديال التخرميز كيدور لي في دماغي، هبط عليا العيا وغفلات عيني. واحد الوقيته فقت حاس برجلي مربوطين، رجلي اللي نفخهم لي الولي الصالح ايوب القصبي الله ياخذ في جدي نمو الحق في هذا النهار. بديت كنفيق شويه بشويه وكنحس برجلي سخان وفازكين.
شاد الحماق. زيت راسي لقيت خونا اللي مقابل معايا معنق رجلي وداير الصباع د رجلي الكبير في فمو وبارك كيمص فيه. حركت رجلي باش يطلق، رجع راسو اللور ورخا يديه، عاود حركتها حتى فاق مشربن وشاف فيا كاعي. قال لي مالك فيقتينا المرض، قطعتي لي اقود ما كاين في الحلم. قلت ليه واش ما شفتيش راسك شنو كنتي كدير ولا؟ قول لي شنو كنتي كتشوف؟ قال لي قوتيها صاحبي، كنت انا وميسون خطيبتي، يلا شدينا في بعضياتنا وبدينا خدامين وانت تفيقني. بردتو باش يتكالما وقلت ليه ارجع تنعس. مره اخرى مباقيش تخلط ما بين الصبع د رجلي والشفايف د الساطا عندك اخونا. ما قدرتش ننعس من مورا هاد الفلاش، راسي تنفخ بسريسر هاد الاسئله. شاد العالم فاش طحت، شادي البدايه ومازال ولا كيفاش؟ واش يقدر شي كاتب ولا سيناريست يتخيل شي حماق بحال هذا؟ 13 عام اللي ضربت في الحبس، ما عمري قدرت نولف على الصوت ديال السوارت فاش كيتقرقبوا في التقبات الباب. فوق ما نسمعو كنحس بقلبي كيبغي يخرج من بلاصتو. فهاد اللحظه تفتح الباب ديال الشومبر في وقت اللي ما موالفش ليه. دخل الرئيس ومعاه واحد الراجل طويل يكون في الخمسينات، داير نضاضر ديال الشوف وموراه شي 20 واحد. دار خونا نضيضرات عند الشاف شومبري وقال ليه غادي تخرج لي هاد الحزاق كامل جوج. وخرجنا جوج. كانت لا دات هاد النهار هي 24 افريل. خرجونا مع الفجر، اليدين مربوطين مور ظهرنا وكل رجل مربوطه بالسناسل مع رجل حباس اخر. كنتمشاو بحنسرين، كنتعكلو شحال ديال الكولوارات والدروج. سجلوا لينا سمياتنا. بان لي نضيضرات قريب لي، قلت نغفلو نلوح ليه الهضره بالخف على المشكل ديالي. قلت لي عندي واحد الكلمه سيدي. شنو كتسناو غادي يوقع؟ دير بوز وقمر. قال لي سير تقود. ختمها بتصرفيقه زعزعاتني، خلاتني نحسب نجوم الليل اللي غنات عليهم سعيده فكري. الا جبتي الجواب صحيح كنتي تقدر ما ديرش الغلطه اللي درت ودويت مع نضيطرات. ولكن راه هنا كتلقي راسك لكلشي، حيت ما عندكش الاختيار. اي خيط كيبان لك فيه الامل ما غتزقلوش، غتجرو. واخا تقدر تجيب الربحه بشي تفرشيخ، شنو غادير؟ خرجنا لواحد الساحه فيها 4 الكاميوات بحال دوك اللي كيهزو فيهم اللحم. طلعنا في 3 درجات ديال الحديد بزز، حيت اليدين مور الدار والرجلين مربوطين ما بيناتنا، ما عندك كيف دير تكالي بيديك باش تطلع. شارجونا في دوك الكاميوات وطرقوهم بقفوله كبار. بقينا شحال وحنا كنتسناو عاد تحركنا. اون فوا فتنا المدينه الشيفور عفط، الفيتاس زادت، خلينا الظلمه مورانا وبدا كيطلع النهار قدامنا. بدات كتهبط عليا شي افكار فلسفيه خاويه مرتبطه بالرمزيه د الالوان. واش هذا باساج من الظلام للنور؟ وقيله الله يكون خير. واحد الوقت نقز واحد خونا قال لنا الخوت راه الطريق طويله وانا شاداني واحد البوله غادي تطرطق لي النبوله، والحمد لله ما معنا لا عيالات، فسمحوا لي راه غادي نشرشرها هنا. شي بدا كيقمقام، شي سكات، وكاين اللي قال لي هاني خذ راحتك. دابا المشكل هو حنا كاملين يدينا مربوطين اللور. كيف غيدير هاد خونا البوال يحل السنسله د السروال؟ ناض واحد صاحبه وبدا كيتلمس حتى طاح على السنسله وحله. وجبدوا ليه راه لقطه كوميك. تعاودات هاد اللعيبه 4 المرات في طريقنا للحبس الصحراوي، و5 د الرجال تقياو فوق داك البيسين ديال البول اللي ولا عندنا تما. جاري اللي مربوطه رجليه مع رجليه كانوا فيه لي غاز، طريق كامله هو كيطلق شي قنبول تشمو يطيح ليك الزغب ديال وجهك. لا سيده صاحبي. في 8 الصباح وصلنا قدام الحبس الصحراوي، طريق كامله
وانا كنضرب على المكانه اللي مازال لاصقه لي في ايدي. وشحال من واحد قال لي خبيها، ولكن فين؟ انا ماركيو بقى ليها تسوق للبيوت وسط هاد الحريره. قدام الحبس عامر بالعسكر، الباب صغير وفوقه واحد الحجره معلقه ومكتوب فيها بواحد الكحل كيعمي العينين: ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب. حلوا لنا البوليس اللي جابونا البيبان د الكاميوات، هبطونا بشويه. من قبل كانوا كيتعاملوا معانا بالدفيع والركيل، ودابا كتحس بهم كيحنوا علينا، لدرجه ان واحد منهم قال لنا الله يفرجها عليكم. هاد البوليس اللي جايبيننا كيدويوها بشويه ومرعودين، ما كيهزوش العين في العسكر اللي داير بينا من الجوايه كامله. عرفتي دايرين نفس الوقفه ديال رونالدو فاش كيبغي يشوت شي كفره، اليد اليسرى محطوطه على الحزام واليد اليمنى هازه شي قواده، سوا شي هراوه فرقاعه، سوا شي كابل ولا واحد السلسله تيحيدوها من الموتور ديال الدبابه. العسكر كيشوف فينا وفي البوليس اللي جايبنا بواحد الشوفات فيها الاحتقار للبوليس، وتقدر تقرا في عينيهم ميساج لينا حنا فيها نشدوكم نمحنوكم. ماشي ديال الطرولات، هادي ديال بصح. باينه من كيفاش كيتحركوا باللي تعطلنا عليهم، تيبان لك الصبر كيتقاضى ليهم، ما كرهوش يتلاحوا علينا. كلهم ضاربين حتى نقياد العسكر، القرايدي المخيره فيهم اجودان شاف، وهو اللي كان تيسيني على الوريقات ديال ليستة السلع اللي هما حنا. العسكر جاوني بحال شي كائنات في شكال، وجههم ما كيشبهش لوجود الناس العاديين، فاميلتنا عشراننا. هادشي قدر ما يكونش باين، ولكن راه كاين. كيفاش ما نعرف. ناض لا جودان قال لخونا نضيضرات مول المسمنيه والبوليس اللي جابونا صافي شريو في حالكم، سالات المهمه ديالكم. البوليس قبل ما يمشيو كانوا حلوا لينا يدينا ورجلينا. ديك الغريزه اللي في بنادم خلات الحباسه كاملين كيتلصقوا ما بيناتهم، نفس البلان اللي كيوقع فاش كنتي كتقود السوايع في القيس نتا وعشرانك وكتحاول تمخشش في شي بلاصه باش ما تجيش فيك الدقه ديال البروف اللي غاتيشير بداك التيود البوطه فين ما جا. هكاك بنادم بدا كيدير. مشاو البوليس الثقيل، الدواره د العسكر بدات كتصغر شويه بشويه. دخلونا من داك الباب الصغير اللي مضروبه فوقو ديك الايه، وغاديين بينا جوج في واحد الساحه دايرين بها الشومبرات من الجوايه كاملين. وقفونا قدام واحد لاجودان اخر مريح مرطابله، وقدام واحد ليستا اخر اكثر من 100 عسكري دايرين بينا. حتى حد من الحباسه ما كيهز العين في العسكر، راسنا كيشوف في الارض وكتافنا طايحين. واحد الوقفه فيها الخشوع مخلط مع الدل، بقوه ما كلشي ضارب نفس الوقفه، ولات كتبان بحال الا كنا مترينين عليها. كيفاش حتى اتفقوا الدراري كاملين يديروا هاد البوزيسيون ما نعرف، بحال كل واحد فينا ما كراهش يتكمش على راسو ويقدر يتسرط لداخل لو كور ديالو باش يتخبى. جاتني الحكه مور راسي، وبحال اي انسان عادي كتجي الحكه تيمشي ديريكت للمصدر د المشكل وكيدوز عليه. داكشي اللي درت، مديت يدي وبديت كنحك. ضرب عليا واحد العسكري ويبدا عليا بالسبان، ما حسيتش تخرجوني من وسط الدراري. التصرفيق والكروشيات بلا حساب، اللي كتصيفطك لهنا اللي كتودرك للجهه الاخرى. شعلات لي العافيه في وجهي وعنقي، بغيت نبكي ولكن عيني ناشفين. كنت اخر واحد غادي يسجلوا سميتو باش نولي رسميا حباس في هاد القنت. زادوا بينا ودخلونا من واحد الباب صغر من الباب الاول، ما فهمتش مال البيبان غدا وكات صغار. خرجنا في واحد الساحه كبيره مضروبه كامله بواحد الكوطرون حرش في الارض، دايرين بها بلوكات بالنوامر، الاول الثاني الثالث وانت غادي. فهاد الساحه اللي واخا بابها صغير حل علينا جهنم اللي كنا حنا الحطب ديالها. وقفونا في صف واحد بحال ديال الصاله، ولكن كل جوج بيناتهم شي 2 ولا 3 متر. غوت لا جودان باش كل شي يحيد حوايجو ويحطهم في جنبو، نبقاو بالسليب صافي. بديت كندور عيني كيبان لي بنادم سفاحي. انا
بوحدي اللي لابس سليب. حسيت براسي غريب. الصوت ديال لا جودان كان مكالمي، ومع الوقت بدا كيطلع لبرا وبدا كيتنيرفا. كل ما كيزيد يغوت كنحس بالعسكر كيتعصبوا، وبالدراري اللي معايا كيزيد كتافهم يطيحوا، عينيهم لاصقين الارض والدوز د الخوف كطلع. جاو عندي جوج عساكريه هازين الكابلات في ايديهم. قال لي واحد منهم نزل السليب ودير الحركه د الامان. هبطت السليب حتى الركبه وبقيت كنشوف فيه، ما فهمتو علاش داوي. دار فيا بالسبان وقال لي هبط كيف ما تتبرك في الطواليت البلديه وطلع 2 مرات. هاد اللعيبه كيديروها الحباسه اللي يكونوا مسلجين معاهم شي حاجه في الثقب الاسود. مور ظهري كاين واحد الباب مكتوب فوقو بلوك 5 و6. في الجنب ديالو خارج قادوس د الواد الحار تيكب فوق الارض، واحد الماء كحل خانز ومجرت للدنيا. سالاو التقلب، قلبونا مزيان داكشي برو، داو كلشي، فلوس وراق وشقفات، اي حاجه ديال الحديد السماطي، حتى من السيور ديال الصباط ما زقلوهمش. واخا هاد عصيري كامل ما جراوش مع ديك المكانه عندي، واخا ما خبيتهاش، غير ما دافع فيها حتى شي حد وصافي. فاش غوت لا جودان باش نهزو حوايجنا، هزيتهم وزرعت ديك المكانه في الجويب د الفيستا. هنا حسيت بالفيكتوار عاوتاني، بحال قلبت فرقه كامله وضربت البيت. فهاد الحبس تيعيطوا على الحباسه اللي تيكونوا عساكريه وداروا البساله البليده، اللي عسكري وقاتل مغتصب شافر ولا داير شي موتيف. الزبل د العسكر كيدوزوا العقوبه ديالهم في السجن العسكري بحال هذا. الدور ديالهم هو نقاو هاد الحبس، تفراق د الماكله ولعيبات اخرين. هادو هما البليده ولا البليدات. جمعونا في واحد الكوان في الساحه، هازين حوايجنا ولاصقين في بعضياتنا. بزاف ديال البليدات واقفين في كوان اخر وهازين شي عصي غلاض وفيهم حبل مدلي، العصا ديال الفلاق. اللي ما كيعرفاش يجوجلها ولا يسولها باه، راه غالبا غادي يكون ضاق منها في صغرو. غوت علينا لا جودان، قال لنا الضباط يدوزوا لهاد الجهه. خرجوا 2 د الناس، واحد كبير والاخر باقي جون. سولهم لا جودان على الكراد ديالهم. طلع الراجل الكبير جنرال ديال البريغاد. صدم لي داك لا جودان وداك الدري اليوتنا. دار عندنا لا جودان بالغوات اللي فيكم طبيب مهندس ولا محامي يطلع برا. خرجوا من بيناتنا اكثر من 10 د الناس. عيط على بنادم اللي عنده شهاده جامعيه. خرجت من الصف انا واكثر من 30 واحد. مشى لا جودان حتى لحدا القادوس وعطى لوردر للعسكر باش يجيبوا ليه الجنرال. تلاحوا عليه اكثر من 10 د العساكريه. فرمشاد العين كان قدام لا جودان. بدا لا جودان مطلع على الجنرال، ياك ما عطشان باش نتهلاو فيك، رحنا معروف علينا الكرم، ضروري ما نضايفوك ونشكروك على داكشي اللي درتي على قبل البلاد. فاش سالا من طلعه طلق واحد الغوته غادي يكون عندها شي تاثير من هنا للقدام على شي زلزال في شي بلاصه ما فيهاش. قال لي شفتي هاد الماء القادوس اللي قدامك؟ هبط شرب منه حتى تولي باخر ما يبقاش فيك العطش. يلا نزلها الكلب. عرفتوا شنو دار الجنرال؟ قال لي لا ما هابطش في وجهه. هنا لا جودان بحال الا ضربوا الضو تصدم ما فهمت حتى لعبه. كشكش عليه مزيان وقال ليه شنو ما باغيش تشرب. دار عند العسكر وقال لهم شربوا والدين مو بالطريقه ديالكم، يلا تحركوها الكلاب. جنرال لابس السليب بوحدو وحفيان بالخف، تلون لو كور ديالو كامل بالخطوط حمراء وزرقاء. اكثر من 10 د العساكريات تلاحوا عليه، كله باش كيضرب العصي الكابلات السماطي كتهبط عليه من الجوايه كاملين. في الاول الجنرال كان مطاكي على راسو تيضرب بايديه اللي بان ليه قدامه. جاب شي ضربات في شي عساكريه كيشير باش ما جات صرفيقه كروشي. كان تيحاول يشد شي حد منهم ولكن كانوا كيهبطوا على دوك اليدين اللي كيمدهم باش يشد. الدم كيطوش من القناه كاملين، تقطع عليه السليب ولا سفاحي. قلاوي كيتشايروا مع كل ضربه.
تبعوهم يديه اللي ترخاو كيلعبوا في الهواء بوحدهم. بداو العساكريات يحاولوا يطيحوا الارض، ولكن كيطاكي على راسو كيسلت ليهم، كيتملص ليهم من بين يديهم حيتاش مطلي كامل بالدمايات. صعيب تحكموا في شده، كيسلق روينه، كيهبطوه كيتقاتلوا وكيطلع. في هاد اللحظه بانت لي واحد الهراوه غليظه تهزات من مور الراس ديال الجنرال وهبطات عليه للراس. دارت واحد الصوت ما كيشبه له حتى شي صوت اخر، حتى من العسكر حبسوا فاش سمعوا هاد الخبطه، كرموا في بلايصهم. مول الضربه رجع 2 خطوات اللور، عينيه جامدين. الجنرال دار 4 دورة بغا يشوف شكون مول الفعله، زيد رجل القدام، يلا بغا يتبعها الاخرى، ويهبط مسكين هبطا وحدها الارض، طاح كاو. سكات انسطالا في الساحه كامله، هرسوا لا جودان بواحد الغوته، قال لهم يلا دوك الحمير جروه باش يشرب. دار واحد العسكري اللي عند لا جودان قال ليه راه هذا مغيب، شنو غادي يشرب؟ قال لي حطوا ليه راسو فوق الماء غادي يفيق وشربوه. لا جودان بان ليه داك الجنرال مغيب، قال لهم لوحوا الساحه وخليوه. جروا العساكريه من يدي على دارو وراسو كيلعب في الهواء، وجهو تخلط فيه الدم مع شي روينه بيضه وكحله خارجه منه. خط ديال الدم مطراسي في الارض من جهه القادوس حتى لوسط الساحه فين جروا الكسده ديال الجنرال. العروق كانوا غادي يطرطقوا من العنق د لا جودان فاش غوت على العسكر باش يجيبوا داك الليوتنو. حضروه ليه في البلاصه، قال ليه شنو بان لك، تشرب ولا ما تشربش؟ الليوتنون قال ليه هي الاولى نعم سيدي نشرب. الا حضرتي للتفرشيخه اللي كلا داك الجنرال ما يمكنش يكون عندك شي جواب اخر من غير هذا. هبط الليوتنون وغطس وجهو في داك الماء د القادوس، حط ليه لا جودان الصباط ديالو على قفاه وبدا كيعفط عليه. اون فوا سكح غيمات من داك الماء المعفن بالبول والدفال والخرا، دوزوه للفلاقه، لاحوا على ظهرو. 2 من دوك البليدات ربطوا ليه رجليه في ديك العصا د الفلاقه وطلعوهم ليه الفوق شادين به اسطرا. قدامو 3 د العساكريه بالهراوات بلاصين بواحد الطريقه باش كل واحد منهم يخبط على دوك الرجلين بلا ما يتخبلوا ليهم العصي. سولو د البيركوسيون دشي قبيله في لافريك ما يضيمش معاهم في هاد اللعيبه. الغوات ديال اليوتنون فرع الدنيا ولو كور ديالو كيتلوى، ولكن ما عنده ما يصور منه. داك الغوات اللي كيطلق برز لا جودان جالي كيجري ويهز رجليه حتى للسما وباكا راسو بحال شي كوره بالراس ديال الصباط. عرفتو اخوتي، واحد الغوته طلق داك اليوتنو ديال شي حيوان ماشي ديال بنادم. زاد جعر لا جودان، حط ليه قدمو على فمو، الصولو د الباطري مازال خدام فوق الرجلين، ولا جودان كيعرعر وكيعفط فين ما جات، الراس الصدر الكرش. الصوت ديال اليوتنون بدا كينقص شويه بشويه حتى ما بقاش كيتسمع. واحد شويه شد بلاصتو حدا الجنرال. لحد الان ما عرفتش شنو وقع عليه، واش مات ولا لا، وما عرفتش واش الاداره ديال الحبس كان عندهم لوردر باش يصفيو الضباط ولا لا. جا دابا الدور ديالنا. السيمانه الماجيه نكمل لكم ليستوار اخوتي. تهلاو.